السلام عليكم بنات، كنتمنى تكونوا كاملين بخير ان شاء الله. مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غنقدم لكم هذا الميني كيك او كيك بكريمه الحامض. كتجي رائعه ولذيذه. كنتمنى تتابعوا خطوات لتحضير هذا الكيك ونبدا على بركه الله. بسم الله. كنحتاجوا 2 بيضات، كنحتاجوا قشور ديال الحامض، كنحتاجوا كاس ديال الحليب، كاس ديال السنيده، نص كاس الزيت. بنفس الكاس كنديروا 2 منهم فورس، 2 خمارات الحلوى وقبصه ديال الملح. بسم الله. اول حاجه كنوضعوها كنديروا 2 بيضات. كاس سنيده وكنخلطوا كلشي مزيان. كنضيفوا قشور ديال الحامض، كنضيفوا نص كاس ديال الزيت وكنضربوا الكل جيدا. كنضيفوا كاس ديال الحليب. بسم الله. وكنخلطوا مزيان. الان غادي نضيف الدقيق تدريجيا. كنضيفوا الان 2 خمارات ديال الحلوى. اذا غنوضعوا الخليط ديالنا في هذا المول اللي اطار ديالو كيكون على شكل مستطيل. درت ليه البابي كويسون، دهنتو شويه بالزيت باش ما تلصقش الكيك ديالنا. يلا بسم الله على بركه الله. بسم الله. نحاول نقادوها. نقادوها مزيان باش ما تجيش جهه منفوخه وجهه هابطه. دونك نحاول نقادوها مزيان صافي. كنوضعوها في الفرن كطيب من التحت ومن الفوق، ونلتقي بعد قليل باذن الله. اذا لتحضير كريمه الليمون كنحتاجو بيضه، كاس ديال سنيده، عصير 2 حامضات،
كاس ديال الماء، قشور ديال الحامض، 3 المعالق ديال المايزينا، ملعقه كبيره ديال الزبده. بسم الله على بركه الله. دا في الكاسرونه ديالتي كنوضع حامض، بسم الله، الماء، سنيده، قشور ديال الحامض، وكنخلط الكل مزيان غير بشويه. كنضيف البيض، كنضيف مايزينا، وكنحرك الكل شويه. ثم كنوضعو على نار مهيله وكنبقى نحرك. نبقاو نواصلوا التحريك حتى كتعقد لينا الكريمه مزيان. وكنضيفوا معلقه ديال الزبده اللي كانت بقات لينا. هذه الكيكه ملي طابت كتجي زوينه وهشيشه. كنخليها حتى كتبرد وكنقسمها على جوج. اذا النصف الاول كنقسمو ايضا على جوج على الشكل باش كنعمرو بلا كريم، لكن قبل كنقطع الجوانب، كنحيدهم وكنقادها مزيان. كنحيد. اذا الكيك كما قلت لكم ملي كنقسمو كيكون على هذا الشكل. ولا كريم ديالي ملي شويه بردات كتكون عاقده مزيان، كتبان لك نيت كريم. هو دائما نحركها باش ما تكونش هذيك الطبقه اللي كتكون من الفوق، دائما كنحركها. وغادي نضع دابا الان لا كريم في النصف الاول ديال الحلوى. يلا نبداو. دابا غادي نوضع الجزء العلوي، ثم نضغط عليها شويه بيديا. اذا كنضغط عليها بيدي شويه باش تلصق لا كريم مع مع الكيك. الان يمكننا نقطعوها باي شكل بغيتو، مثلا يمكن تقطعها على شكل طولي اولا مربعات على حساب اللي بغيتو. اذا هذا هو الشكل النهائي ديال الكيك بكريمه الحامض. قطعته بهذا الشكل، شكل مستطيل صغير، وزوقته من الفوق بالشوكولا، ذوبته مع شويه ديال الماء ووضعته على هذا الشكل مبعثر هكذا، فهو كيعطي واحد المنظر رائع. بالنسبه للمذاق فانا كنأكد لكم ان المذاق ديالو كيجي بحال لي كيك ديال الباتيسري، يعني زوين بزاف وهشيش. وكنتمنى تجربوا هذه الوصفه في اقرب فرصه ان شاء الله، وكنضرب لكم موعد في فيديو اخر ان شاء الله. والسلام عليكم.